مرحبا، كيفكم صبايا؟ شو أخباركم؟ يا رب تكونوا بألف خير. كيف رمضان معكم والصيام؟ إن شاء الله ما عم تتعبوا. هاي ما شاء الله خلصنا نص رمضان عن جد. الأيام عم تمشي بسرعة بتخوف. الله يبارك لنا بأيامنا يا رب. بداية بدي أعرفكم ببيلا الفرد الجديد اللي انضم لعائلتنا. ابن حماي جابها هدية لإيفا بنتي لأنه كتير بتحب القطط، عائلتي طبعا. الفترة الأخيرة كانت مهووسة بالقطط، لازم تشوفهم دائما. الفيديوهات على التلفزيون، أفلام كرتون، كل شيء لازم يكون عن القطط. فلما شاف عمها هذا الشيء حب إنه يجيب لها قطة، وكانت بيلا طبعا. صار له تقريبا شهر موصي عليها من قبل رمضان لحتى كبرت وقدرت تنفطم عن أمها لحتى جابها. طلعنا للماركت وجبت لها هيك كم غرض مشان يعني لها استخداماتها للأكل وهيك شغلات. وجبت لها كمان من الحشيش اللي لازم تاكل منه القطط مشان يسهل الهضم عندها، وجبت لها هي المدة كمان. واشترينا هيك كم غرض، بضعنا ورجعنا على البيت لأنه ناوي أعمل الكيكة اللي هلأ طالعة ترند، كيكة الهبة لأحمد. كتير كتير طيبة. كنت عم شوف شكلها وما عم بقدر بتحمل انه خلص لازم اعملها، مع انه انا بالعادة ما بلحق لترندات. يعني مثلا ترند شوكولا دبي، يعني ما فكرت اصلا انه جربه. وبصراحة كنت ماني محبذة الفكرة ابدا ابدا. وحتى لما جربتها جاهزة ما حبيتها، يعني كان معي حق. بس هي الكيكة كنت كل ما اشوفها اقول انه مبينة بتجنن، فلازم اجربها. بالبداية مشان الكيك طبعا بتحبوا تعملوه تجيبوا جاهز من الماركت، بتحبوا تعملوه بالبيت. أنا اخترت إنه أعمله بالبيت لأنه سهل معه العذاب يعني، وبيطلع رطب أكتر. فحطيت بيضة واحدة، درجة حرارة الغرفة، نص كاسة سكر، نص كاسة زيت، ونص كاسة حليب. حركتهم كتير منيح. وبعدين بنضيف عليهم 6 معالق طحين، 6 معالق أكل معيارية. أنا ضفت لهم شوية فانيليا كمان مشان البيض، ومعلقتين كاكاو. وبنحركهم كتير منيح. آخر شي بنضيف بيكنج باودر ورشة ملح، وبنحطه بالفرن محمى مسبقا على درجة حرارة 200. بنحطه أول شي من تحت لحتى يصير معنا، بنحطه على الطبقة الفوقانية كم دقيقة يعني. أنا غلطت غلطة طبعا، وقت بيكون تعملوا هيك حلويات يفضل إنه يكونوا أولادكم نايمين، لأنه إذا كانوا صاحيين رح يصير فيكم مثل ما صار معي. احترقت الطبقة اللي فوق وتركت شوي زيادة، بس ما أثر على النكهة أبدا أبدا لأنه شلتها بالسكين، يعني القسم المحروق، فما أثر الحمد لله. ما طعمت على الطبقات اللي تحتها أبدا. هذا الكيك يفضل تعملوه بوقت بكير لحتى يبرد وقت التقديم، لأنه هو طيبته أنه يكون بارد. وبالنسبة للبيكنج بودر أنا هون ضفت نص الظرف، وطلع كتير كتير. بتوقع كان لازم نضيف كمان أقل، يعني ربع الظرف بكفي لأنه هي المقادير قليلة. انتوا إذا بدكم تعملوا بجات أكبر ممكن بتصير، أو إنه تقللوا المقاس. أنا هون عندي هذا البايركس مربع تقريبا 20 ب20 عملت فيه، لأنه يعني قلت بلكي ما كتير كانت طيبة ما بدي كتر. وجبت هون الشوكولا سادة، قالب شوكولا، قطعته كلياته هيك لشرحات خفيفة لحتى يدوب بسرعة معي، لأنه هو بيجي كتير قاسي. وفيكم تجيبوا حبوبات الشوكولا بس لا، أحسن بيكون بتدوب بسرعة أكتر وما بتعذبكم بالتقطيع. وهون الحليب كنت مسخنته لحتى نسقي فيه الكيكة، بس طلعت. طبعا لازم يكون واحد منهم بارد، اما الكيكة او الحليب، ويفضل انه يكون الحليب بارد لما تكون تسقوا فيه الكيكة لحتى ما تعجن. وضفت عليهم كمان معلقة كاكاو لحتى تصير نكهة الكاكاو اقوى بالوصفة هي. أنا اللي حبيته فيها إنه هي كلها عبارة عن شوكولا، يعني أنا هذا غرامي بالدنيا. طبعا أغلبنا كنساء هيك. المهم هلأ بالنسبة للطبقة الثانية رح تكون عبارة عن 200 جرام جبنة، أي نوع جبنة كريمية. وحطيت لها هون تقريبا نصف فنجان كريمة خفق. وضفت لها كمان فنجان من الحليب المكثف المحلى. فيكن تستغنوا عنه بإضافة سكر باودر، بس يعني مشان القوام يطلع ألطف وأحسن يفضل تستخدموا حليب مكثف ومحلى. وهيك ما في داعي تحطوا سكر، يعني إنه
لأنه سكر باودر كمان مو دائما متواجد وهيك. فخلطتهم كلياتهم منيح لحتى صار القوام عندي كريمي تماما، وحطيتهم بالبراد لحتى يضلوا هيك باردين وقت اللي بدي احطهم على الكيكة. هون مثل ما شايفين من الوسط صار في هذا الطبقة، بس أنا قمت من على الأطراف كمان لحتى يكون كلياتها طبقة متساوية. وكمان قبل ما تحطوا الطبقة الثانية عليها يفضل انه تكون الكيكة باردة، فلذلك مثل ما قلت لكم حاولوا تعملوها بوقت مبكر. هلا هي كتير إلها مراحل وبتوسخ كتير أغراض، بس عن جد نكهتها كتير طيبة. هون بعد ما برد الحليب والكيكة كمان شوي بردت، سقيتها بالحليب وما ما حطيت الكمية كاملة بصراحة، حسيت انه هيك بكفي. وبعدين حطيت الطبقة الثانية اللي هي طبقة الجبنة مع الكريمة. الطبقة هي أنا أول شي حطيتها بكيس حلواني وحاولت مدها، خفت إنه يعلق الكيك معاها وقت اللي بدي مدها، فلا ما في داعي يعني ما بيعلق أبدا، وبتطلع إنه خلص طبقة واحدة متساوية. أنا حبيت إنه جرب هاي الوصفة لأنه كمان غير إنه الشوكولا كتيرة فيها، إنه فيها هذا الصوص تبع الجبنة. أنا بحب كتير الحلويات السعودية لأنه أغلبها بيكون فيها هاي الكريمة أو طبقة الجبنة. كتير كتير تعطي لذاذة لوصفات الحلو. وهون بالنسبة للطبقة الأخيرة اللي هي جناش الشوكولا، منجيب كريمة خفق سائلة ومنسخنها، بعدين منضيف عليها الشوكولا اللي كنا مقطعينها، ومنضل منقلب لحتى يصير القوام عنا مثل ما شايفين كلياته شوكولا سايحة ولمعة هيك اللمعة. وطالما حطيته الكريمة فما عاد تتجمد، بتضل هيك قوامها حلو. ومنضيفة بعد ما نكون بردناها شوي للكيكة طبعا الجبنة لحتى تاخد وش شوي، منضيف الطبقة الشوكولا، وهيك بتضل عنا الطبقة الأخيرة بس اللي هي طبقة الرز. الرز المحمص ما لقيت منه، فجبت من هذا اللي بيكون هو القمح محمص، كتير طيب. هذا كمان بيستخدموه بوحدة من شوكولاتات كيندر اللي أنا مفضلة عندي، اللي فيها هذا النوع من القمح. فالمهم جبت منه وحطيت له شوي من الشوكولا نفسها اللي كنت مستخدمتها، وقلبتهم شوي، بعدين صرت تضيف عليهم كاكاو وقلب. يفضل انه تحطوهم بمطربان وتصيروا تخلطوهم وتهزوهم، بصيروا الحبيبات توزع عليها الكاكاو أكتر وبتصير معكم أسرع. هلأ بصراحة أنا هي الطبقة الأخيرة حسيت إنه لو ما موجودة الكيكة كمان كتير كتير رح تكون طيبة، يعني ما إنه عملت إضافة كتير مهمة، لأنه الطبقات اللي تحت حسيتهم أطيب بالنسبة لرأيي الشخصي يعني. فهون بعد ما ضفت عليهم هي الطبقة الأخيرة حطيتهم بالبراد لحتى أخذت معي هيك برودة مناسبة، هي طيبتها تكون باردة. وصدقا يا بنات أنا وعم أعملها كنت عم أقول إنه إن شاء الله تطلع طيبة وما أضطر إنه تنعمل على الفاضي وتنكب حرام، يعني بصير إهدار للنعمة. فلا الحمد لله طلعت كتير طيبة. وطبعا أطيب شي جنب هيك حلويات هو القهوة السعودية، فجبت هذا الظرف. هذا القهوة هون كتير طيبة، سريعة التحضير، ما في داعي تغلوها على النار، بس بتضيفوا المكونات الظرف بترمس المي وبتحطوا لها لتر مي. أنا هون عملت نص الكمية لأنه نحن شخصين بس، وبتحطوها بالترمس بتخلطوها شوي وتخضوه وبتتركوها 5 دقايق تتنقع وخلص بتصير جاهزة للشرب، كتير طيبة. وهون شوفوا المنظر عن جد بشهي، بياخد العقل، كتير كتير طيبة، ما توقعتها هيك أبدا. برجع بلكن وبنصحكم تجربوها. بالنسبة للسكب أنا شفت إنه هاي الطريقة الأفضل للسكب، إنه هيك تنقام بالمعلقة، ما شرط تكون قطعة مربعة أو هيك. وفعلا يعني هي أصلا ما في داعي أبدا إنه يكون لها منظر حلو، لأنه طعمتها لحالها بتكفي. شوفوا هيك كيف طبقة الكريمة مع الشوكولا طبعا طبقة الكيك تحت بتجنن، عن جد كتير كتير لذيذة، والكل النكهات متناغمة مع بعضها. مرة تانية إذا رح أعملها رح أضيف لطبقة الجناش أو للكيك نسكافيه كمية بسيطة، بتوقع كتير رح تطلع طيبة كمان. نكهتها خيالية، يعني هيك بتدوب ذوبان وبتسرسح على القلب. جد أول مرة بعمل ترند وبنبسط فيه لهالدرجة. وهي العشبة اللي حكيت لكم عليها اللي جبتها للقطط، بس هي بتجي معها علبة أصلا بيكونوا محطوطين بقلب كيس، بتفضوا الكيس وبتحطوا عليها مي وبتتركوها خلال 6 أيام، بتكون طالعة
الأعشاب اللي فيها. هلا عندي امبارح عملتها تقريبا، أو أول امبارح من امبارح. اليوم انتبهت إنه في جذور طالعة، يعني كتير بسرعة بتطلع. وهون الورد كمان حطيته بالفازة لحتى ما يدبل، لأنه كان صار له وقت جايبته وما فضيت، فحطيتهم كلياتهم بالفازة وزبطتهم. صبايا بهذا الفيديو راح يكون عبارة عن وصفات بس، ما في روتينات تنظيف وهيك شغلات بالبيت، لأنه بصراحة مع الصيام وتعب يا دوبني عم لحق اشتغل، ماني قدراني أبدا أبدا إنه أصور. فلذلك يعني هالفيديوهات الفترة راح تكون عبارة عن وصفات وبس، لا قبل العيد طبعا. هلا هون بدي اعمل كنت فتة المكدوس يعني الكزابية مثل ما بنقول، لانه هون مثل ما بتعرفوا باوروبا ما بنلاقي من هذا الباذنجان الصغير اللي بنعمل فيه فتة المكدوس، لذلك بنعملها بالباذنجان الكبير بس بنقطعه مكعبات. فبالبداية حمصت بصل ولحمة، وبعد ما استوى عندي ضفت لهم حبتين بندورة مقطعين. وبالنسبة للبهارات ضفت ملح وبهارات مشكلة 7 بهارات، طبعا فيكم تضيفوا فلفل أسود بس. وحسيت إن البندورة عندي ما كتير منيحة، فضفت معلقة يعني لونها فاتح، فضفت معلقة دبس البندورة لحتى يصير لونها أغمق. وكنت قالي الباذنجان بالقلاية الهوائية، مقطعته مكعبات وحاطط له بخة زيت وقليته فيها. وهون بلشت أعمل الصوص. طبعا الصوص معروف، صوص الفتة كتير أغلبكم صار بيعرفه، هو عبارة عن لبن زبادي مع طحينة وليمون وملح وثوم، بنخلطهم كتير منيح ليصير عنا قوام كريمي، وبيكون جاهز للفتة. فتة المكدوس من الفتات المفضلة عندي، كتير كتير بحبها، وبصراحة هي لحالها وجبة، يعني ما في داعي تعملوا معاها شي تاني إطلاقا، لأنه كتير لذيذة. بس يعني برمضان بعمل إنه بحب حاول أعمل كميات صغيرة من الفتة، لذلك بعملها كطبق جانبي يعني. وهون مثل ما شايفين بعد ما تسبك عندي الصوص، أنا بحب ضيف الباذنجان عليه وأخلطهم لحتى ياخد من نكهتهم، ما بحب إنه ضيفه لحاله، بياخد هيك نكهة اللحمة أكتر، كتير بيطلع طيب. وكمان كنت محضرة خبز قليته على جنب. وبالنسبة للتقديم بنحط بزبدية أو بصحن، يعني صحن التقديم بنحط أول شي بالقاعدة من الصوص، وبعدها بنضيف عليه خبز محمص، وفوقه بنضيف طبقة من الباذنجان اللي مع اللحمة والبندورة، وطبقة كمان خبز، وبنحط الصوص، يعني طبقات حسب انتو شو بتحبوا. يفضل كمان تعملوها مباشرة قبل الإفطار لحتى الخبز يضل محمص وما يرطب ويلين بسرعة، لأنه هو أطيب يضل كريسبي أكتر. الخبز قليته بالزيت عادي، لأنه الخبز وقت اللي عم مقليه بالقلاية الهوائية عم يصير بسرعة لين، يعني ما بيضل هيك فترة أطول محمص مثل ما بيكون مقلي بالزيت. بس طبعا فيكم تقلوه بالقلاية الهوائية إذا بتكون إياه صحي أكتر. وهو مثل ما شايفين آخر شي بنضيف الصوص. بالنسبة للتزيين أنا بحب زينها بالبقدونس كمان، لأنه كتير طيب معها، ومنقليها بالسمنة أو الزبدة مع مكسرات اللي بتحبوها، وبتكون جاهزة للتقديم. بنصحكم تجربوها وتضيفوها لوصفات الفتة الرمضانية على سفرتكم، كتير كتير رح تحبوها. طبعا ما ننسى أهم شي اللمسات الأخيرة مع دبس الرمان، كتير كمان نكهته طيبة معاها. هي الفتة بالبقلة الحوامض بشكل عام. وهون اسمعوا معي النغم. وهون كنت عاملة كمان شي كفتة، طبعا الوصفة منزلت لكم إياها بالقناة من قبل إذا بتحبوا تشوفوها على الطريقة التركية. وكان عندي خضار ودجاج، وعملت شوربة عدس، وهذا هو كان فطورنا لهداك اليوم. شوفوا الفتة، يعني شوفوا السقسقة هيك والطراوة، يعني بتجنن. أهم شي الصوص يكون كتير ما يكون ناشف. وهي تاني يوم كنت حابة أعمل شوربة الذرة، كتير كنت مشتهية عليها من زمان ماني عاملتها، فحطيت بالبداية زبدة، وحطيت كمان من الثوم والبصل اللي كنت مخزنتهم. طبعا صبايا بالنسبة للبصل شكرا كتير للصبايا اللي نصحوني إنه فرزوا، لأنه عن جد كتير وفر علي وقت، والطعم أبدا أبدا ما بتفرق عن التازة اللي فارمينه جديد.
فأتوقع إنه هاي الشغلة راح أعتمدها حتى بعد رمضان بإذن الله. خلاص بعمل بمحضرة الطعام كمية كبيرة من البصل وبحطها بالفريزر، كتير بتوفر وقت، وعلى الأقل واحد ما بيضطر إنه يدمع عيونه كل شوي وقت اللي بده يطبخ ويقطع بصل. فهون بضيف لهم ملح وبقلبهم لحتى يدبلوا معي ويصيروا شبه شفافين، وبحط كمان فلفل أسود أكيد يعني لا غنى عنه. بعدين بضيف الذرة وقت بشوفهم هيك قربوا يصيروا شفافين، وبقلبها معهم شوي. وإذا عندكم مرق دجاج ضيفوا مرق دجاج، كتير بيعطيها نكهة أطيب، بس أنا ما كان عندي لهيك ضفت مي سخنة وضفت لهم مكعب ماجي دجاج طبعا. وكمان ضيفوا معلقة طحين لحتى يسمك شوي القوام، قلبوهم سوا وبتتركوها لحتى تغلي تماما. وبعد ما تحسوا انه حبة الذرة استوت منيح، طبعا هو اصلا نحن حاطين ذرة مسلوقة ومعلبة، بس كمان يفضل انه تنسلق زيادة لحتى تاخد النكهات وبتطلع اطيب. وبتعملوها بعدين بالميكسر لحتى تصير ناعمة كلياتها، وبتضيفوا عليها كريمة طبخ آخر شي، وبتتركوها تغلي يعني هيك غلوتين وخلاص بتكون جاهزة للتقديم. كتير كتير لذيذة ونفس نكهتها بالمطاعم ولسه أطيب كمان. جربوها مع خبز محمص، كتير كتير بتطلع طيبة وتغيير شكل. يعني أنا رمضان بحب إنه أعمل شوربات كتير، لأنه يعني أول شي فائدتهم أحسن، إنه واحد يبدأ الإفطار المعدة بتكون متعودة على إنه ما في وجبات ما في أكل، فيفضل إنه نبدأها بالشوربة لحتى تلينها وتكون جاهزة لاستقبال الأكل والوجبات التانية، وبنفس الوقت تغيير شكل عن شوربة العدس. بس هون كنت عاملة من الشاورما اللي صورت لكم إياها من قبل، كنت فرزنتها من قبل رمضان. عملت كمان الشاورما، وكنا جايبين من هذا الخبز كتير كتير لذيذ بنات، مثل الخبز اللي موجود بغازي عنتاب بتركيا، مشهورة فيه خبز الكماجة عندهم، كتير هيك لين وطيب، متواجد بالمحلات المترو. بنجيب نحنا بيكون جاهز يعني تقريبا فيها 8 أو 10 ترغفة، بكونوا بنحطهم بالفريزر، وبس وقت اللي بدنا ناكلهم بنسخنهم شوي بالميكروويف. شوفوا على الشوربة، شوفوا على القوام، بتجنن، ريحتها بتاخد العقل، وطعمتها كتير طيبة ومفيدة، وأهم شي ولادكم رح يحبوها إن شاء الله. وبالنسبة للتزيين كنت تاركة شوية ذرة على جنب، فحطيتها على الوش وحطيت لها كمان ورقتين بقدونس، وخلص جاهزة للتقديم. والله شوفوا لي منظرها كيف. هون كان عندي خبز محمص جاهز حطيته معاها، وخلص كتير كانت لذيذة يعني، بنصحكم تجربوها وطيبة كتير مع السمبوسك. ولهون بيكون خلص الفيديو لليوم، بتمنى تكونوا حبيتوه واستمتعتوا فيه، وإذا جربتوا الوصفات لا تنسوا تخبروني عن رأيكم فيها. بشوفكم فيديوهات جديدة، يا رب تضلوا بألف خير. باي باي.